سيدي، كان عندنا واحد الماتش واعر مع اولمبيك ولاد عبو، كان خاصنا نربحوا ب 5-0 بالقله، بالقله 5-0. مشينا سيدي لل terrain، ما لقيناش ديك الفرقة اللي غنلعبوا معاها، ديك اللي خاصها تطيح الا ربحنا حنا. شاو سيدي عندهم terrain، جاو معاهم، قال لهم ما تجيوش باش نربحوا حنا ب forfait ويدوزوا هما ب goal average. وعفاريت هادو اصاحبي. كيشتي انا سالي مع بلاتي نعاود ليك. هو شنو درتو؟ داك النوع ديالهم، انا دار بلي حسبه في راسي، ديت معايا تونيات اخرين وجمعت les remplaçants ديالهم وزدت عليهم شي دراري من الحومه عندنا وشي دراري من الفرقة عندنا، وكملت شي شيفورات ديال الطاكسي ولعبنا معاهم. لقيت ما سيدي 400 ريال الواحد. و l'arbitre؟ ما l'arbitre تا هو بلا حقوق. وهذه والله ما تطيح على شي واحد. وبلاتي هسي الحاجه، انا جايك. والمشكلة الاخرين صدقوا مزيرينهم. الله يرحم باك. والله ما بقاو فاتوا ال centre. عرفتي واحد الشيفور ديال الطاكسي بالقله عنده 42 عام، ضرب عليهم في الجبيوت. والله يديك درت عنده 40 عام.